والمشكلة اللي كنت نجي ضد ما معناها نقول لها ليه وذيك صاحبتي حنمشي معاها، كنت نصعب بالحق ومعناها نضيع كل شيء ونبعث كل شيء ونمشي معاهم. ومن بعد في الاخر عرفتك اللي بشوية بشوية نتعلم اللي برسمي كلامها صحيح ولازمني نعمل الحاجات هذوكم بالحق. زيد فسر لنا اكثر وكون صريحه اكثر كما ايهاب. شنو هما مثلا الحاجات اللي توا انت اليوم تقول اللي انا قبل عملتهم خايبين معناها واللي تبعتهم معناها وامك كانت صحيحه؟ اعطينا des exemples. مثلا ما تقولي ليه ما تخرجش مثلا بعد 6 ولا 7 نمشيو نعملوا قهوة، يقولوا لي ولا هيا والكل، نقول لها ليه ها باش نخرج وكي نكمل نقرا، عرفتك نخليها وكل شيء ونمشي معاهم وتقعد هي تلوج عليا وبازا يلوج عليا وكل، من بعد يلقاوني في اخر الليل وتصير مشكلة وكل. بعد عرفت علاش هو قالوا لي كيكا في الاخر، خاطر طلعوا العباد هذوكم مش باهين. وعرفتك اللي اصلا يهزوني معاهم مش على خاطر يحبوني ولا على خاطر برسمي باش نعملوا جو، عرفتها تبدا عندها مصلحة بيك، معناها توصل المصلحة هذيك من بعد تبعثك. شنو مثلا المصلحة؟